بسم الله الرحمن الرحيم بكلمة العظمى وأسماء الحسنى وعزائم الكبرى وحي القيوم محيي الموتى ورب الأرض والسماء يا حرسة الجن ورسلة الشياطين خدام الله الشراهاليين ذوي الأرواح الطاهرة اهبطوا بالجمرة التي لا تطفى والشهاب الثاقب والشواظ المحرق والنحاس القاتل. ألف لام ميم صاد والذاريات وكاف ها يا عين صاد والطواسين وياسين ونون والقلم وما يسطرون والنجم إذا هوى والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور وأقسام والأحكام ومواضع النجوم لما أسرعتم الانحدار إلى المردة المتولعين متكبرين الجاحدين لآيات رب العالمين.